هي عروس انت يا عمر. بدك تفوتيه من تحت لهاي. ألف مبروك، ألف مبروك. هلا هيك بده يجي. فوتوه من تحت. لا هدول لا، بس هوليك من تحت. بس هدول. ايه نزله هيك، هيدا هون. هلا هيدا بدنا نضبطه فيه. يا عيني. لا في له شرشف، لكن هيدا خليه جوا كله هون. وين له شرشف؟ ما له شرشف ثاني؟ no no okay خلص هيك. يلا في المخدات. ايه هذا هو الشرشف هو حبيبتي. قمر ليه عم تظبط تختها على البحر؟ ألف مبروك، ألف مبروك. كيف؟ عنيف. والله هيدي نومي يا جلدة تعنيني. يلا. هي بريغادا. يا اخي يا اخي. ألف مبروك. بس ما فيني علي جري.